سلام من الله عليكم متابعي قناة إيتسن. هذا هو أول فيديو في القناة، أنا موجود عاملها باللايك والسبسكرايب للفيديو لتتوصل بكل جديد. إن هذا يدعمنا لنستمر إن شاء الله. ربما قد تساءلت يوما أين يوجد مكانكم في الكون. لقد تعلمنا أن كوكب الأرض يدور عن نجم كبير اسمه الشمس. نحن في حي متواضع اسمه المجموعة الشمسية، وتحيط بنا العشرات من النجوم التي تبلغ مسافتها أكثر من 50 سنة ضوئية. وبعد المجموعة الشمسية لا نكون إلا جزءا صغيرا من مجرة متوسط الحجم اسمها مجرة الدبانة. وبعد 50 مجرة نكون كومة من المجرات في محطة عملاقة محلية تبلغ قطرها أكثر من 1,000,000 سنة ضوئية. وبعد ذلك نشكل هيكلا كبيرا من المجرات، وتقدر مسافته أكثر من 1,000,000,000,000 سنة ضوئية لكي تعبرها. وبعد ذلك تجد نفسك في كومة من المجرات، وفي هتافة وكثرة المجرات لا نكون إلا جزءا صغيرا من الكون. لقد خلقنا الله لكي نعبده ونستغفر له، ويأتي الملحدون ويقولون لا وجود لله، فمن خلق الكون؟ ربما ستقولون أن قد انفجر انفجار وخلق الكون. من تسبب في ذلك الانفجار يا أخي؟ اتقوا الله. It's caught in the crossfire. It's caught in the crossfire.